بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اصحابي وحشتوني بجد. معلش معرفتش احط فيديو امبارح، نزلتش بفيديو امبارح، ما قدرتش. بنيجي من الشغل تعبانين والجو بيبقى حر. دلوقتي انا جيت من الشغل لقيت المطبخ بالمنظر اللي وريتهولكوا ده، مش مصدقه نفسي. ومع اني ما عملتش اكل امبارح ولا دخلت المطبخ اصلا، فقلت اما افضي بقى اللي كان في الغساله ونحط المواعين اللي في الحوض دي الماليين الحوض واللي جنب الحوض والبوتاجاز، مش عارفه من اندومي لبيض، لحاجات كتيره كده بيعملوها في البيت مع نفسهم، والحمد لله ان هم بيسلكوا ويعملوا لنفسهم. الحمد لله رب العالمين. شايفين الحوض منظره عامل ازاي؟ بشطف بقى المواعين دي، بشطفها كده بالحنفيه وامشي فيها عليها كده الليفه بتاعتي، علشان اعرف احطها في الغساله. والغسالة ان شاء الله ابقى اعمل لكم ريفيو عنها. دلوقتي هشطفهم كده تحت الحنفية يا دوب، واقوم رصاهم في الغسالة مع بعضنا دلوقتي. معلش بقى التصوير مش قوي، علشان كنت بصور لنفسي تمام كده مع بعض. صلوا وسلم على سيدنا محمد معايا عليه افضل الصلاة والسلام، واعملوا لي لايك، فعلوا قناتي واشتركوا، وفضلا ليس امرا. حبايبي اصحابي، بحبكم في الله وبهكبر بيكم ان شاء الله. بنرص دلوقتي فيها، فهي الغسالة تلات ادوار، 3 ارفف. برص فيهم. الرص الوسطاني بحط فيه الخفيف، الحاجة الخفيفة اللي مش ممكن يعني تبوظ قوي من المية السخنة. هي الغسالة 9 برامج ان شاء الله، ما شاء الله يعني. فالحاجات اللي بتستحمل المية السخنة قوي فبحطها تحت في الدور في الرف التحتاني. لكن الرف الوسطاني بحط فيه الحاجات اللي ايه متقدرش تتأثر بالمية السخنة قوي. بنرص الاطباق اللي هي بلاستيك والحاجات دي في الرفة الوسطانية، والمعالق في الرفة اللي فوق. صلوا معايا وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين. حبايبي اصحابي، يا ريت تعطوني طاقة ايجابية، ويا ريت اكون عند حسن ظنكم، واقدر اكون بعمل اي حاجة تفيدكم او افيد نفسي معاكم. دلوقتي انا بوريكم بالشمال واليمين انا رصيت الغسالة ازاي. ودلوقتي انا بحرك الشطافة اللي فوق دي علشان المروحة اللي فوق دي علشان ما تخبطش، لازم ما تخبطش في اي طبق علشان ما تتكسرش. شايفين ده الجناح ده؟ فعلشان كده انا نيمت الاطباق دي، ولازم اتاكد من اللي تحت كمان انه يكون كويس ما بيخبطش في حاجه برضك. وتعالي نحط بقى المسحوق بتاعها. بوريك ان الحاجات دي غسلتها نظيفه، بصفيها فوق على الحوض. الاستاند هو مش عارفه اركب عليه التليفون، جبت بس مش عارفه اركب عليه التليفون. هي مش بتاخد مسحوق كتير قوي، هي حاجه بسيطه كده. بغسل بفيري، بقالي كتير ما استعملتهاش. فلو حد عنده غسالة ما يركنهاش فترة طويلة من غير استعمال،
لان بعد الشر يعني بيجي فيها صدأ وبيجي فيها حاجات، لان هي كده كده اصلا جايه للميه وجايه للحاجه دي. فلما الاستانلس عامه، اي استانلس عامه لما بتركنيه بيبقى فيه ميه على طول، بيبقى فيه صدأ، بيجي عليه صدأ وكده بيعمل طبقه صدأ. اوه الستاند وقع. دلوقتي بحط الزيت بتاعها، ده الزيت الملمع بتاع المواعين. هوريكم دلوقتي، هنشغلها هنقفلها، نتأكد الأول بعدين نقفلها. وعلى فكرة هي بتكهرب من بره، علشان هي ايه بتاعتي نوعها شارب، مستوردة، فيها طبقة طبعا فيها سلك أرضي، فعشان كده ما تعملش، فعشان كده فيها نسبة كهرباء بسيطة ضعيفة يعني. دلوقتي هشغلها وبوريكم ده المفتاح بتاعها. انا برمجوها على برنامج بشتغل عليه بيه على طول، مش بغيره، مش بحب اغيره. بيقعد 50 دقيقة، ودرجة حرارة الماء بتبقى 50 برضه. هقفلها بقى. دلوقتي بقى خلصت الدور بتاعها، فبفتحها بوريكم طلع عامله المواعين ازاي، سخنه مولعه، الحاجه سخنه مولعه وفيها لسه نسبه ميه. هشيل الفيشه علشان افتكرت انها بتكهرب، فهشيل الفيشه الاول عشان اجي اعرف افتحها معاكم واوريكم الاطباق شكلها ايه. بسم الله ما شاء الله بتلمع ازاي. يا رب ارزق من كان عنده نفسه في حاجه زي كده، ويا رب ارزق كل الناس. انا كنت جايباها عامله جمعيه وقبضاها وجايباها بالقسط، ويعني الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. ربنا يعين كل واحد وربنا يرزق الناس كلها يا رب. يعني مفيش حد بيكبر مره واحده، ولا في حد بيجي له بيطلع السلم مره واحده، وبتبقى خطوه خطوه، وربنا يرزقنا وربنا يعيننا يا رب جميعا، وربنا يوفقكم يا رب ويوفقنا معاكم يا رب، اللهم امين. ويوفقني بيكم يا رب حبايبي اصحابي. يا ريت تفعلوا لي الجرس وتعملوا لي اشتراك في قناتي، ويا رب يا رب اكبر بيكم واتشرف بيكم يا رب. واللي عاوزين تقولوا لي اعمل ايه تاني، يا ريت تقولوا لي في الكومنتات اعمل ايه، ريفيو عن ايه، ايه الفيديو الاصح اللي انا امشي فيه. محتاجه تشجيعكم جامد جامد جدا جدا يعني. وان شاء الله باذن الله هوريكم مشترياتي كده. هعمل كيك معاكم، وهعمل جاتو شاتو، وهعمل حاجات بالكريم شانتيه، وهعمل حاجات كتيرة ان شاء الله معاكم. وكده فيديونا خلص، والسلام عليكم ورحمة الله.